السلام عليكم اخوات، فينكم المهتمات بالكروشي وبالطرز وبالصناعه اليدوية والصناعة التقليديه؟ بانوا اخواتاتي، بانوا هنايا. هانتوما شوفوا هاد la nappe راه ديال الزمن الجميل، هذا من صنع يديا، هذا طرزتو مع الشوار ديالي انا، مع البتات ديالي. هاد la nappe ها هو ما كيبانش كيف ما هو يعني عن قرب. دابا الصورة ما عطاتوش حقه، التصوير ما عطاش حقه، لان لو تشوفوه مباشرة انا تعمدت خليته ما عملتلوش ديك البلاستيكه الفوقانيه الشفافه الرقيقه، خليته هكا عريان باش تشوفوه. ها هو راه طويل وهابط حتى لتحت، هابط حتى الارض. ها نتوما شوف، ها شفتوا فين هابط؟ ها نتوما، ها عريض وطويل. ها نتوما هذا خواتاتي، هذا درتو مع البتات ديالي، مع الغطاوي ديال الصواني ديالو، مع دوك اللي كنا كنديرو السيت وين كنفرشوهم les vases بحال هكا وكنفرشوهم البراد. هادشي كنهضر لكم ديال الزمن الجميل. هذا ماشي ال cordon، هذا واحد البوبينات كيجيو من برا من فرنسا ديال السبيب. السبيب هذا السبيب وصعيب في الخدمة ديالو، انا ماشي بحال ال cordon، ال cordon رطب، هذا راه قاصح بزاف وكيضر، كي يعني كيكرازي الصبع، الصبع كيتذبح. انا كان عندي ديما صبعي مذبوح، الصبع ديالي اللي كندير به الكروشي، اللي كنشد به الكروشي، ديما كان عندي مذبوح بهاد السبيب هذا، انا صعيب في الخدمة ديالو. ها نتوما خواتاتي، شوف شوف شوفوا الخدمة كي دايرة، شوف شوفوا الاتقان. يا ما خدمت مع الوالدة، يا ما ساعدتها، يا ما عاونتها، الله يرحمها ويوليها برحمة الله. وباقي الناس الان يعني كيترحموا عليها وتيقولوا ديك السيدة كيفاش كانت الخدمة ديالها وكيفاش كانت الكلمة، لان بنادم ملي كيعطيك الكلمة كيقول لك القميص ديالك، القفطان ديالك نهار الفلان الفلاني، من هنا 15 يوم، من هنا 10 ايام، من هنا شهر، من هنا كتجي كتلقاي خدمتك موجودة مطويه مطريسيه ملحقه وطريقها. mais دابا كاين بعض المعلمين اللي كيبقى يدي فيك ويجيب فيك، يدي فيك ويجيب فيك، والخدمة معبرزه، الخدمة مدربزه، ما كاينش داك الاتقان وما كاينش داك والله يرحم الناس اللي خدموا خدمة وخلاوها متقونه وخلاو الناس كترحم عليهم. انا كنت كنجي من المدرسة، من كنقولوا حنا السكويله، كنجي كتقول لي عندك الحفاظه، اش عندك؟ الا كانت عندي الحفاظه كنقول لها ايه راه عندي، خصني نحفظ، خصني ندير هادي، خصني ندير. كتقول يلاه البيت دخلي، وكتسد عليا البيت، كتقول يلاه حفظي وغيزي ليا بحال هكا. الله يرحمها ويرحم كاع الامهات ويرحم كاع الاباء ويجعلهم جنة الفردوس الاعلى. كتقول وغيزي ليا داك الشيء ولحقي عليا الماكينة. كنبقى نحفظ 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 حتى كنكمل، كنقول لها امي ساليت، كتقول يلاه دوزي الماكينة. كنبرك على الماكينة، ولا كان شي حاجة درس ولا تكرير اللي نبرك، كنبرك فوق واحد السطرومبيه ونبقى باركه. يلا يلا يلا، ما كاينش داك التماطل ولا داك الشيء اللهو، ولا كل حاجة عندها وقت ديالها، وقت ديال الحفاظه حفاظه، وقت ديال الدراسة دراسة، وقت ديال اللعب اللعب، وقت ديال الخروج خروج. اما باش داكشي كلشي الحمد لله ديناه في دماغنا. دابا داك الانضباط بقى فيا، انا كبرت وشرفت وباقي فيا داك الانضباط، باقي فيا ديك الحب ديال الحاجة خصني نديرها، حب العمل، حب الفياق بكري، حب يعني داكشي. راه من شب على شيء كما تيقولوا c'est vrai، من شب على شيء شاب عليه. لهذا خواتاتي اللي عندها شي بنيته بحال هكا تخليها تتعلم الصنعة، راه الصنعة مزيانه، هي كتحتاجها لراسها، ماشي بالشرط حتى يعني تاكل منها ولا تشرب منها ولا، المهم راسها هي دير ما دير حاجتها ديال راسها، دير حويجه شافتها بغات هي تطبقها ديرها لراسها. هادشي اللي كاين. المهم هادشي حنا درناه والحمد لله استفدنا منه وخدمنا به وما خلينا ما درنا به، والحمد لله والشكر لله. mais دابا ما بقاش ال moral. انا حطيت واحد الجلابه قبل رمضان، دار معايا la date اللي دار معايا ما وفاهاش. كنعيط ليه: فلان، فين وصلت الجلابه؟ ما لقيناش داك اللون، ما لقيناش داك الحرير. تما هو كيدي فيا ويجيب فيا. انا ما كنمشيش، كنصيفط ليه غير واحد السيدة كتمشي كتقول ليه راه قالت لك، كيقول لها قول لها ما لقيناش الحرير. كنعيط ليه: فلان. داك النهار طلع ليا محزه، يعني صافي جهرت وجعرت، وما حيت كنشوف داك التماطل وداك التلاعب. عطيتو العربون، عطيتو 4000 ريال يا حكا باش نشري الحرير باش ندير. قلت لها ها هي، ها 4000 ريال، يلا خدم، دير لي خدمة متقونه، الله يسهل عليك. راه حنا ولاد الحرفه، راه حنا معلمات وبنات المعلمات، راه ماشي جينا من شي كوكب اخر. ما تبقاش تلعب بيا عافاك، كون سبع وكوني. ما تجادلتش معاك في الثمن، ما قلتش كلا نقص ليا دير ليا، كنقول لك شوف كون سبع وكوني. طلبتي الثمن هاك. كنبغي الاتقان، كنبغي الكلمة، كنبغي المعقول. انت ما صدقتيش راجل، ما صدقتيش، راه الكلمة هي الراجل. لا والله الحاجة راه غير قلت لها انا ما حاجة ما والو، اش تقولي الحاجة رحم باك. هذيك الحاجة بنادم ما حاش وكتبقاو تنعسو حاجة حاجة، اللي حاج راه حاج، اللي ما حاش راه ما حاج، صافي. راه حرام نقولوا الحاجة الحاجة الحاج. واحدة ما حاجاش نقولوا لها حنا حاجة، فين حاجة؟ حنا لهنا يحرم، لا من شفاعته ولا من زيارته. قلت لي ارى لي ديك الشرويطه اللي هنايا، الله يرحم لك الوالدين، ارى لي. لا ما يطيرش لك عافاك. قلت لي عطيني عافاك بكل روح رياضية. صافي ردت لي داك الثوب ديالي. انا ما بقيتش بغيت ديك الجلابه، ما بقيتش بغيت ديك، انا داك الثوب غادي نصدقو. صافي ما عاودهاش معايا، جبد ليا الثوب، حطو ليا فوق ال comptoir، جبد 200 درهم حطها ليا فوق مال داكشي. قلت لي شوف ما تبقاش دير بحال هاد الافعال، شريتي الحاجة ماشي هادي درتيها في كرشك، صافي ضمنتيها، تقدي فيا انا وتجي فيا وتشد خدمة اخرى. هادشي راه ما كينفعش، راه كينفع لا يصح الا الصحيح. صافي جيت عطيتها لواحد السيدة في سبيل الله، قلت لها سيري خيطيها ولا ديري بها اللي عجبك. انا صافي طلعت لي في الراس، مادام تعصبت عليها ما عندي ما ندير بها. ولهذا راه خص بنادم الا عطى الكلمة يوفاها، ولا خدم شي خدمة يتقنها، والله يفعل بينا خير. ويا الله معايا البيت الاخر نعاود لكم على الدراسة ايام الزمن الجميل. يلا يلا وتسمعوا سعدوشه كتعاود لكم الدراسة ايام الزمن الجميل. مساء الخير يا وجوه الخير، اجيو حدايا، اجيو قربوا ليا وتعالوا تسمعوا ليا اخبار الزمن الجميل وذكريات الزمن الجميل والدراسة ايام الزمن. اكيد راه كلكم دزتم السكويله، كلكم قريتو في السكويله، كلكم درتو les bêtises في السكويله. دابا تبارك الله la génération ديالي انايا ما شاء الله، راه كاين اللي خارج ارض الوطن كان كيقرا معايا، لا من ولاد ولا من بنات. كان عندنا حنا صف في القسم ديالنا، كان عندنا صف ديال الاولاد، صف ديال الاولاد، وما باقي كلشي حنا بنات. ايوا جا نعاود لكم واحد المغربه وقعت ليا في المدرسة في التسكويله. كانت عندنا واحد، تعرفوا ان كنا كنحضيو ملي كتبغي تخرج la maîtresse. كانت عندنا واحد la maîtresse، راه قلت لكم عليها، كانت شوية كانت sévère. بغات تخرج كتقول لي سعيدة au tableau. كنوقف انا كنحضي، وعقلتو على كانت السبوره فيها واحد هكا البيبان كيتسدو. كنجي انا كنوقف كنشوف اللي كيدير الشغاب اللي كي هادي، كنقيد اللور السميات. كتجي la maîtresse directement، كتجي ديك le tableau كتحل، كتلقى دوك الاسامي اللي انا مقيده، كتعيط لهم اجي انتي اجي انتي اجي انتي. عرفتوا شنو العصا اللي كانت ها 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 قراف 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 قراف، واحد المسطره عندها maîtresse maîtresse. كانت عندنا وحده هي الاخرى في الصف، وكانت. قبيحة وما كتقراش، كسوله وكاع الصفات ديال القباحه فيها. ومني كتخرج اللي دار معاها شي حاجة يا ويلو سواد ليلو، كيخرج كتريشو. وانا كنت من ضمن هذوك اللي تريشو. كون جيتو عارف كويتوني فين كنتو فين. صافي داك النهار انا دارت بقات كتخاصم في القسم وتنوض من بلاصتها وتمشي دير ديك الهي ودير ديك، قيدتها. جات la maîtresse حلات ديك السبوره لقاتها مكسله في هادي. اجي قالت لها سي، قالت لها ما بغيتيش، قالت لها تحشمي، ما بغيتيش، قالت لها ما عيتيش من هادشي اللي كديري فيه هادي ها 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 ها. ايوا صافي مشات لبلاصتها. ايوا خويتكم سعيدة ملي غتخرج غتريش تريش ديال الدجاجه. وكنت انا من ضمن التلميذات المجتهدات، كانت معايا واحد البنت هي سميتها سعيدة، حتى هي مجتهدة ديك البنت حدايا، حنا بجوج قدام la maîtresse كنديروا les devoirs ديالنا، ما كنديروش الشغب، ديما مهذبات نظيفات لطيفات. ايوا ما غاديش نشكر لكم راسي، مجتهدات. قال لي شكر راسو هو ماشي في الطريق. ايوا خرجت، دق الجرس وخرجنا متنا. هي متربصه بيا، ما عرفت كيفاش مشات تخزنات. خارجه انا وصاحبتي كنخرجوا ديما، هي كانت في درب غلف، انا في المعارف. صفتي انني بنت المعارف. هذيك l'école اللي قريت فيها école David d'Angers، وقريت في lycée Palmier. وما علينا، خارجه مشكيكيرتي. كانت امي كدير لي واحد queue de cheval، كدير لي بحال هكايا واحد الباريط كتشد ليا براسي، وبعد كدير لي القرينات. ايوا خارجه يا خواتاتي انا وديك سعيدة. ايوا ما نحس براسي حتى رجعت داكشي اللي جا ودار ليا من داك ال queue de cheval رن. رجعت تلحت طحت هكايا على هادي، تحل ليا داك الباريط طار. لحد الان ما عرفتوش فين مشى، يمكن طارت بيه شي وحده. وزادت نوضاتني صاحبتي. عرفتي كلشي الدريات شافوا ديك الواقعة. نط حكيتها ونط. قالت لي سير غدا ونقولها la maîtresse. قلت لها والو، قلت شوفي ما تقوليهاش la maîtresse، صافي ما غنقولهاش انا لدارنا وما غنقولهاش. بقيت كنفكر في داك الباريط منين غادي نجيبو، كي اش غنقول لامي، وانا راسي مجموع وديما داك ال queue de cheval ديما مجموع ليا راسي فين غندوي فين. وكنا كنخافوا من والدينا اي حاجة ما نوضروهاش، اي حاجة من يعني كانت واحد الصرامه لا في البيت ولا في المدرسة. سكويله. غنبقاو نهضروا بطريقة الزمن الجميل. قلت لصاحبتي ما تقوليش للمعلمه غدا. صافي جيت الغد ما قلت حتى شي، ضربت الطم. هي عا كيسحب لها واش غادي نوض نقولها، يعني كما كنقولوا نشكم بها وهادي. انا صافي حكيتها وبركت. انا ملي جيت للدار على الباريط ديال راسي اللي طار، جيت قلت لامي، قلت لها عرفتي ما عرفت كيفاش داك تتحل ليا مع شعري وتوضر. قالت لي فين توضر؟ قلت لها ما عرفتش. قلت لها جيت نقلب لقيت شعري محلول. دوزتها بعدا. المهم هذيك صافي مشات، طرقت داك المسمار. صافي هي بقات كتشوف زعما كيفاش انا ما شكيتش بيها، ما قلت المعلمة والو، ما صافي بقات كتقرب مني. داز واحد النهار، واحد يومين، وانا نشري واحد الحك تاع دانون. يا حسرة على دانون، دانون يا ما لا يعرفو يا من لا يذوقو. جات داك الحكيك ديال دانون وانا نعطيه ليها. عرفتي تفاجات، حيت انا من بكري سبحان الله العظيم وانا مسامحة ومسالمه، والله العظيم وربي شاهد عليا. من بكري ما كنبغيش نادي بنادم، ما كنبغي، كنسمح في حقي، كنسمح في شحال من مواقف وقعوا ليا، شحال من حتى اخر موقع ليا هي خدمتي اللي كنت كنجيب منها الفلوس صحيحه مشات ليا، واللي دارت ليا داك الفعل داك الجرم سامحتها. وكيقولوا لي ما شاء الله عليك سعيدة، وعلى الصبر اللي عطاك الله، وعلى داك القلب ديالك اللي عطاك الله. انا كنقول لكم هادشي من بكري وانا فيا هاد الميزة هادي. ديال التسامح وديال حقي كنسمح فيه وما كنبغيش المشاكل، ما كنبغيش الصداع. هذه هي سعيده. ايوا صافي، هي هذيك ولات كتقرب مني، ولات كتمشي معايا في الصف، ولات صافي كأن شيئا لم يكن. هنا انني كسبتها، ما بقاتش تريشني. وملي وليت حكا نقول لكم واحد القضيه، ملي تكونوا تحضي كتقول لي la maîtresse نوضي، عرفتي ما كنحملش، كنقول ناري علاش غتقول لي نوضي ثاني في داكشي فيها المشاكل كاع. الا كانت شي فوضى شي حاجه كندير جميع القسم يتكلم باش كنخرج من باب واسع. ملي كتجي المعلمة كتلقى ديك جميع القسم يتكلم، صافي اش غدير؟ كتبقى تخاصم وداك الشيء وتقول لهم شنو هاد الفوضى كديروا، شنو هادي شنو هادي. ايوا ها نتوما الدراسة ايام الزمن الجميل كانت بحلاوتها، والله العظيم لا كانت بحلاوتها وحلاوه. ونهار اللي كيجي المصور يا سلام، كتقول لنا جيبوا، ما شحال كنا كنديو، واش 2 دراهم، والله ما عرفت شحال كانت الصوره، ما عرفت واش 10 10 درهم التصويره ديال راه بزاف. دابا كتسمع انا باقي عندي التصويره لدابا، والله العظيم دايرة الكرينات ودايرها. كنجيو ثاني لابسين حوايجنا، كتقول لك غدا غادي يجي المصور باش غتصوروا. كيخرجوا ديك الطاوله، ايوا اللي كيبركوا لتحت كيشدوا ديك السبوره فيها القسم، شحال السنه، شحال هادي، وعاد كيبقى داك الصف طالع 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 حتى كيجيو الكبار، الكبار كيجيو اللور. هادي من ضمنهم، هاد الطويلة من ضمنهم، كانت قبيحة وكانت مشاغبه بزاف. ايوا كيتقادو cheese cheese، وكنتسناو ديك الصورة متى تخرج، فرحوا بها قداش ديك الصورة ملي كتجي، كنجيبوها ثاني للدار ونشوفوا شو داكشي en noir et blanc. على فين ولينا دابا؟ Oui، دابا شنو ولاش من انترنيت واش من عهد السرعة والصواريخ. خليت لكم الراحة وللحديث بقيه.